هيا خويا، السلام عليكم الناس الكل، جمهور الكلوب في كل مكان وفي كل زمان. بما انه الفيديو هذا معناها قادر الناس تتفرج فيه بعد عام، بعد شهرين، بعد ثلاثة، بعد كذا. بون مرحبا بكم الناس الكل. خويا باش نحكي على شوية كيلكو بوان. الايامات هذا موتروني شوية. لو بوان الاول هو بالطبيعة يخص الإدارة متاع الكلوب أفريقيا. يا سي عبد السلام اليونسي، في الفيديو نعاودها لك هذيا خامس ولا سادس ولا سابع مرة. يا ودي سيب القلوب يهديك ربي، والله انا مليت والناس الكل ملت والعباد الكل فدت وتيقرت. كرهت هالكلمة سيب القلوب، كرهت هالكلمة يا اخي. سيب سيب سيب، ما عادش تنجم تعمل حتى شيء. سيب. الجمهور هو اللي يدفع في الخطايا. شو اسمه بوسبيع هو اللي قاعد يحرك على القرض. انت ماكش تخلص في الجوارات، الوسلاتي قاعد يخلص لك في الجوارات. الخليفي يسرق من غادي، انت تسرق من غادي. يا اخي الى متى باش تواصل المهازل هذيا؟ الى متى واليوم، اليوم ولا البارح الفيديو قاعد نعمل فيه بالتاريخ 23 نوفمبر 2019. دونك اليوم البارح يظهر لي 22 نوفمبر 2019. والي ديوف يبعث لنا نوتيفيكاسيون، يبعث للاداره تاع الكلوب بيان سور نوتيفيكاسيون اللي هو فسخ العقد نتاعو، ويحب على 200 ولا 230 الف اورو. شكون جابه؟ ولي ديوف. سليم الرياحي جابه ولي ديوف، ولا التسيريه جابته؟ كل حاجه ماكم توحلوها في الرياحي وفي التسيريه. نعرفوا الناس الكل المشاكل تاع الكلوب الكل بارتاجي ما بيناتهم الزوز اللي خلطت عليهم انتوما. ولكن يا اخي فما مشاكل توا انتوما متسببين فيها. 16 جوار جبتوه 2018، ما في حتى جوار يصلح. نحي واحد ولا زوز كومباوري ونجح السنة من با نجحها مناول، وكوسي نجحها ما حطمتوه الراجل. البقية الكل فاشلين والناس الكل تعرف. استغفر الله. الناس الكل تعرف. سامحوني، الناس الكل تعرف معناها الشيء هذا. ليش نحكي لكم فيه جديد؟ يا عبد السلام اليونسي، يا مجدي الخليفي، سيبوا الكلوب. ما كانش اقسم بالله راهو الجمهور اللي قاعد يلتخ توا من هنا، من نهار 5 نوفمبر ولا من نهار اللي تحل الكونت في 30 سبتمبر. اللي قاعد يلتخ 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 يلتخ، راهو اقسم بالله بدوب ما توفى اللطخات هذيا ديبي جانفيي. انا متاكد اللي نحنا جمهور الكلوب معناها باش نلطخوكم انتوما، باش نلطخوكم انتوما. نلطخوكم مش بالمعنى نضربوكم ونهدوا، اللي انا مانيش مع الناس اللي تقول نضربوا ونهدوا ونمشي لهم للديار ونهددوهم وكذا. ولكن على تخاط اخرين معناها باسلوب حضاري وباسلوب راقي باش نخرجوك قانونيا زاده معناها. ماهيش هيك الامور مسيب. دونك لكن فما ناس بدات تحب تصعد الامور وتحب تتعدى للطريقه الاخرى، للطريقه اللي انا مانيش معاها، العنف. دونك يحبوا يتعدوا الامور هذيا على خاطر انت معناها ايست الناس، ايست مشاولك للبارك، كتبولك على حيط دارك، هددوك فيسبوك من نحل العينية اللي نرقد في الليل. ديجاج يا اليونسي، ديجاج ديجاج. يا اخي سيب لك تخلص في الجوارات، لك تعمل في الخطايا، حتى الخطايا ماكش تعمل فيهم، وتزيد هذا الكل جيب لنا في خطايا اخرين. توا عنا بن عثمان، عنا الدراجي، عنا زكريا العبيدي، عنا هاو خلط ولي ديوف ساسروكو باش يخلط بيان سور، خاطر ما مش قاعدين يلعبوا هذوما الجوارات اللي ما يلعبوش. هما اللي بيشكيو بيك بالنسبه للجوارات اللي تلعب، استراذين بالهم وساكتين. وجمهور الكلوب يدز فيهم ويعاون فيهم باش لهذا يسكت ولهذا يمشيها وكهو البريود هذي الخايبه. مع ذلك انا واحد من الناس الجوارات تاع الكلوب نشكرهم كيما سبيتهم عملوا كي كلينا ثمانية. لكن المره هذه نشكرهم على وقفه الرجال اللي واقفينها الكلوب، على خاطر الفتره اللي فيها الكلوب خايبه برشا، خايبه خايبه برشا. فما حتى مسؤول في لي زونترينمون، فما حتى سوتيان ني مورال ني تكنيك ني. شنيا الهم هذا؟ شنيا حتى الفلوس ما فماش. الجوار علاش يكوخ؟ عنده عائلة، عنده صغار، عنده كذا، عنده صحيح يحسب بالجمعية، لكن او بو دان مومون كي ما تلعبوش انت ولي ديوف سي ان اترونجي، كي ما تلعبوش لا يحس بالجمعية لا يحس بالخرا. يمشي يشكي يقدم قضيته ويحشيها لك في 200 ولا 220 الف اورو، مش حتى مليون توانسه. دونك القضايا مازالت تجي. فوزي صغير خرج تكلم، مع اني انا ضد فوزي صغير في برشا حاجات، لكن يحكي فيه صحيح. يا اخي اخرج اعمل لنا انت، تعطينا التقرير خويا، تعطينا البيلون فينانسيين نتاعك نتاع 2018 2017، انت تجي تعطينا البحث الزبده. على خاطر هكا الامور ما تعجبش الجمله. تحيه للجوارات الكل، تحيه لاسعد دريدي، ان شاء الله يكملوا في الريتم هذايا. ولو انها مش سهله مش سهله، ولكن تحيه تحيه بالحق.
تحية لجمهور الكلوب هذاك، ما غير ما هذاك سون ديسكسيون. معناها نحن الجمهور تاع الكلوب واقفين، الجروبات تعمل في المراول، الاخر يعمل في كاشكول، الاخر يعمل في صالات جديده، الاخر يحب يمشي للاستاد، الاخر يحب يقص في تيكي في استاد افتراضي، الاخر يحب يعمل هذه، الاخر يحب كل واحد بالمجهود نتاعو، كل واحد باللي يقدر عليه، الاخر كسر شقاقه، الاخر يعمل في حفله متاع راب، الاخر يعمل في كل واحد باللي يقدر عليه. واحنا وفي الاخر مجدي الخليفي وعبد السلام اليوسف ايش يعملوا؟ يحشوا هنا في الخطايا. والبوان الثاني اللي نحب نحكي عليه، يعملوا في ريكروتمونات، يجيبوا لنا في جوارات اخرين، يجيبون قاعدين توا 6 ولا 7 جوار دي تستيو، اكسيال من غينيا ولا من مالي، اتاكون من موزمبيق، بيفو كاسح من جنوب افريقيا. يا ودي شنيا المأساة هذي؟ شنيا المأساة هذه؟ شنيا الى متى باش تتواصل المهازل؟ ما شعفناش، ما تبناش. معناها انت تجيب لنا مونغوليان اخر وخروات اخرين، تنحي الجوارات. سكندر لعب معناها سكندر العبدي تو في كور بطايره تيران، نورمالمون كيب ناسيونال يعيطوا له، ديجا يلعب كيب ناسيونال مو 23 زون، بس يزيد يطلع ان شاء الله كيب ناسيونال الصحيحه، في كور بقويه من اقوى ديفونسورات. الديفونس تاعنا قبلها بونت واحد في بريس كاري كل. تجي انت تجيب له واحد من غانا ولا من غينيا، تحطه على البنك، معناها العبيدي تحطه على البنك وتلعب البهيم من غانا، وتزيد ما تخلصش العبيدي وتخلص البهيم من غانا، وبعد من البهيم كذاك من غانا كلي ما يفهم حتى شيء، تزيد بعد شهرين 3 ما تخلصوش، يعمل بك قضيه يربح 220 الف يورو 300 الف يورو. وجوارات الجمعيه يشجعوا بنك، كيف القصاب جايب له بيفو اخر، ممسي عنا مكدسين البيفوات العيادي خالي الكوسي، مشيلي، قصاب، سند الخميسي مشارك مكدس البيفوات، وجايب لي بيفو اخر عمره 32 سنه، قال لك تزيري يلعب في اوكسير ولا وين لعب. يا دي ما نحبوا حتى ريكروتمون، ما نحبوا حتى ريكروتمون. انا واحد من الناس كان فما ريكروتمون صابر خليفه ذاك ديجا معناها راجع، واريير غوش، وزوز اريير غوش ماذا بينا، دو زارير غوش خاطر واحد لازم رومبلاسون، دو زارير غوش اتاكون صابر خليفه هذاك سون ديسكسيون. وانا مع ان نجيبوا على المرزوقي، يرجع ولد جمعيتنا، يرجع على المرزوقي، ما خذاش فرصته في الكلوب، عدى دي بيرفورمانس قويين برشا في ستاد تونيزيان وفي صفاقس. معاه كان فما دي نيغوسياسيون مع علي المرزوقي، نجيبوا على المرزوقي مالو الا والجمعيه ويحس على الكلوب، وابريتو تونسي تنجم تتفاهم معاه، وخصوصا نحن الاخرين الكل الشنيحي والخروات الاخرين توزقال الكلب هذاك ما لقيناش فرص باش نتفاهموا معاهم، ما نجمناش نتفاهموا معاهم، كيف الضيوف، كيف الجماعه اللي شاكين بينها الكل. دونك ما حشنا بحتى ريكروتمون، يهديكم ربي حشنا بدو زرير جوش. وانا عندي ثقه يا ربي في الاسعد الدريدي ما يخلي حتى حد يصح، وما يخلي حد سورتو يلعب كان اللي فيه واللي يستاهل ان شاء الله. وكهو شغال خاطر هذه مسؤوليه قدام التاريخ. دونك ما حشنا بحتى ريكروتمون، كان كعبتين سيبلي يا كالزوازوات وكل يلعبوا في منغوليا وغينيا ودرشنيه، ولعب عام في فرنسا، والاخرين زوج جوارات جابوهم من با لبسوا حتى مليون الكلوب، متقدمين بينهم قضيه وربحنا 300 الف يورو. يا ربي يا ربي يا مأساة وكهو. ليك يا ربي الفريقي، ليك ربي الفريقي، ليك ربي يا جمهور الفريقي، وسيحاسبهم التاريخ هذوما مجدي الخليفي وعبد السلام اليونسي وكذا والناس الكل، وراهم باش يخرجوا، قلت ربي باش يخرجوا. والجمهور هو تو اللي قاعد يدفع في الفلوس، هو اللي باش يشد الجمعيه ان شاء الله، وعندنا ثقه في رجالنا ولاد الفيراج باش يشدوا الجمعيه باش يمشيوها. نحن ندفعوا الفلوس خاصه في الجواريات، يبقى اخويا نشدوا الجمعيه نحن وكهو. عدا واحد ولد فيراج يشد الجمعيه يوم قاعد يمشيها بحب، يمشيها باللي مويان اللي بساط اللي عندنا، بالسبونسور اللي عندنا، نمشيو الجمعيه. علاش انا نحط في واحد اللي نورمالمون رئيس جمعيه يدفع فلوس، يبقى لا يدفع في الفلوس لا يمشي في الجمعيه بالكدا، يزيد يغرقنا، يبقى علاش نكسر في راسي انا خويا. الفيديو هذا يتفضل ان شاء الله يدور، ان شاء الله الناس الكل تبارتاجي الفيديو. اللي معايا بالطبيعه خليوا لنا كومنتاريات، حتى اللي ضدي خليوا لنا كومنتاريات، خلينا نشوفوا رايكم من الناس الكل، لان هذا يا خويا موقفي. ان شاء الله الكلوب تتحسن، ان شاء الله من حسن الى احسن، وربي معانا وربي صبرنا، سورتو ربي صبرنا وربي معانا والله. السلام عليكم.